قرارات عدة لم يخطر ببال أصحابها أن يأتي اليوم ويتخذونها. قرارات تتعلق بمناسبات اعتاد الناس على إحيائها أو طقوس دينية لا يمكن تخيل الأيام بدونها، إلا أن فيروس كورونا أجبر البعض منهم على اتخاذها حفاظا على أرواح العامة. ومن هذه الإجراءات إلغاء صلاة الجمعة في إيران، تعليق رحلات العمرة والتأشيرات السياحية للسعودية، تعليق جميع الفعاليات العامة والخاصة في سويسرا منها معرض جنيف للسيارات، إلغاء فعاليات الاحتفال بعيد ميلاد الإمبراطور الياباني، إلغاء الاحتفالات بالعيد الوطني في الكويت حتى إشعار آخر، تراجع الصدر عن مظاهرة مليونية بسبب كورونا، إلغاء باقي مراحل سباق طواف الإمارات للدراجات، تأجيل تصوير الجزء السابع من فيلم مهمة مستحيلة الجديد في إيطاليا، إلغاء مهرجان البندقية في إيطاليا، إلغاء الاحتفالات الشعبية بمناسبة رأس السنة الصينية، إغلاق ديزني لاند وديزني سي في طوكيو، إلغاء مباريات كرة القدم في إيطاليا والصين. وأنت، ما الخطط التي ألغيتها خوفا من كورونا؟